عليكم خوت، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي بخير الحمد لله. الوغ كما كتشوفوا الحلقات الفائته كندويو على تعويض الهيت سكين. برودوي هذا اللي غديرو تحل الفونتيلاتور اللي فوق البروسيسور، تنقيه شتي الغبره اللي كاينه فيه. ديما هاد الغبره هادي واخا لا روطاسيون تكون ديال الفونتيلاتور مزيان كتحبس مرور الهواء عبر هاد الرادياتور كيبان لكم هنايا. باش كتشوفوا في صخر الدنيا عاوشتك. لاحظوا هنايا هاد الفونتيلاتور هنايا كاينه الغبره. شوف الوغ تحلوا الفيسات اللي كاين هنايا الجوانب، كتحيدوا هاد الكابل ديال الفونتيلاتور ديال السي بي يو، تهزوها بهاد الطريقه. من بعد كتحكوا هاد المنطقه بشي بطاقه بلاستيكيه تحكوها. البروسيسور تا هو تحاولوا تنظفوه، تحكوه بحال هكا وتمسحوه بكلينكس ولا قطعه قماش، تمسحوه هنايا يولي ابيض. من بعد كتجيب برودوي ديالك ديال الهيت سكين، كديرو بهاد الطريقه. فونتيلاتور المكان ديالها بعد ما كتنظفها وكتويسيها. نظافه ما غاديش نوريها لكم، معروف. تحيد هاد الفيسات اللي كاين هنايا الجناب وتبقى الرادياتور بوحدها، وتبقى تدير شيته ومسحها ونقيها من الغبار اللي كاين لداخل باش تبقى الفونتيلاسيون مزيان. كاين لا شيبسات اللي كاين تحت من هنا تحت من هاد الرادياتور تيغدا نفس العمليه. كتورك على هادو هنا الكليبس وتجر، فوالا تورك على الكليبس وتجر، تخرج المنطقه المخصصه ديالها. نفس الطريقه بالنسبه للجهه الاخرى. كتلاحظوا ان لاباط تيرميك تنشف، شي مبقاتش كاع هنايا. نفس القضيه غتمسحوا بقطعه بلاستيكيه بلا كارت وتديروا ليها هكا، تنقيوها. ملي تنقيوها تيدير لها هيت سكين هنايا، حتى هنايا تنقيها واحد شويه هكا.
كنتمنى ديروا هاد الطريقه وتلاحظوا فرق ان الاورديناتور ديالكم، جهاز الكمبيوتر ديالكم غيولي سريع. يلا السلام عليكم.